حقق قطاع الكهرباء الإسباني أول فائض مالي له منذ أكثر من 10 سنوات بعد التغييرات الشاملة التي أدخلتها السلطات على قواعد عمل القطاع في رابع أكبر اقتصاد في منطقة اليورو. وذكرت وزارة الطاقة الإسبانية في بيان لها أن الأرباح بلغت 550 مليون يورو، مما يؤدي إلى تراجع في قيمة فواتير الطاقة وسداد الديون القديمة والمستحقة.